عسلامة، أهلا وسهلا بكم، مرحبا. أنا عرفت بن مرزو ونحن في كولوجيا بودكاست الموسم الثاني. بعد ما تم الموسم الأولاني على امتداد 13 حلقة، جات الفكرة والإمكانية باش نعمل الموسم الثاني، باش نحاول نتعرضوا لقضايا أخرين اللي يهموا بطريقة مباشرة وحتى غير مباشرة العالم تاع الإيكولوجيا، بطبيعة في حضور ضيف خبير صديق باش ينجم يفسر لنا ويقدم لنا رؤيته ونظرته على الموضوع اللي باش يحكي عليه من باب الخبرة متاعه والتجربة اللي عاشها. للتذكير، إيكولوجيا بودكاست هي منصة إعلامية إيكولوجية من إنتاج ستارت اب وايز، والحلقة هذه مدعم وتمويل من فونداسيون فريدريش شابرت. اليوم موضوع مهم جدا، والعالم الكل كان في تونس يحكي عليه ساعات بالصعيب، بالتخويف، دي مساج اللي ساعات تقنية، ساعات نشوفهم في الأخبار، ولكن يظل العبد الكل توا ولات تسمع على التغيرات المناخية اللي قاعدة أكثر فأكثر تتواجد، ونشوفوها قدامنا ونشوفوها في حياتنا اليومية وفي الأخبار وفي التلفزة على وسائل التواصل الاجتماعي. معنا اليوم الخبير التونسي والناشط بالمجتمع المدني السيد عياض لبان باش يحكينا على الموضوع هذا ويقسم معنا التجربة متاعه. سي عياض، مرحبا بك. وبك أكثر. شكرا على الباساج وعلى اللي لبيت الدعوة وباش تقسم معنا التجربة متاعك والخبرة متاعك. لا شكرا على واجب سيدي. كي نحكيو على التغيرات المناخية، يعني خلينا نبداو من الأول، يعني من الكونتكست متاعه الهستوريك والناتشورال والمفهوم متاعه التقني، كنت نجم تحكي لنا عليه؟ أي أول حاجة نبداو نحكيو على التغير الطبيعي المناخ متاعنا عنده تغير طبيعي، فهمت؟ وهذه نراوه كل يوم نحسوا به كل يوم. معناها فما تغير ما بين النهار والليل اللي راجع أساساً معناها إلى دوران الأرض حول نفسها. فما تغير موسمي، الصيف مشكل الشتاء، ربيع مشكل الخريف، وهذا راجع إلى دوران الأرض حول الشمس والانكلينيزون تاع الأرض. فما تغير سنوي، معناها عام 2003 كان عام ممطر، عام 1996 كان عام جاف برشا. فما تغير على مستوى عقود، مثلا تو نعرفوا احنا الناس الكبار كانوا قبل يقولوا عشرية الحرب، عشرية الجفاف، فهمتني؟ وفعلا وقت نرجع تو الإحصائيات نلقاو ان العشرية 1940 1950 في تونس هي كانت عشرية جافة، معناها كانت الأمطار فيها ناقصة بصفة كبيرة. هذا التغير هو طبيعي، هو راجع أساساً إلى عوامل طبيعية. بقى شنو اللي تبدل في الإشكالية؟ شنو تبدل أنه معنا اكتشاف لاماشينا فابور، ماش نقولوا بالعربي لاماشينا فابور، الآلة البخارية. الإنسان ولات عنده إمكانية باش يستعمل الطاقة بصفة كبيرة، وباش يلوث وباش يمس المحيط متاعه. هذه الإمكانية اتطورت بصفة كبيرة من بعد الحرب العالمية الثانية. إمكانية تطور بصفة كبيرة بعد الحرب العالمية الثانية. النشاط الإنساني بعد الحرب العالمية الثانية تكثف بصفة كبيرة، وفما استعمال كبير للمحروقات، ومعنى نشاط إنساني كبير. وهذا من شأنه أنه معناها قوى في تركيزات هذه الغازات هذه الدفيئة في الغلاف الجوي. وهذا شيء معناها نجم قسناه، فهمتني؟ فمثلا معناها تركيز غاز ثاني الكربون معناها زادت ما قدره ما يقارب 50% ما بين الإير بريندستريال، العصر ما قبل الصناعي والسنوات الأخيرة. 50% زادت 50%، ما يقارب 50%. الميتان CH4 تضاعف التركيز متاعه خلال نفس الفترة. واللي زيد يقلق أكثر أنه في الغلاف الجوي توجدوا
غازات جديدة ما كانتش موجودة قبل، مركبات الكلور، مركبات الفليور، هذم غازات جديدة ما كانوش موجودين قبل. هذه التغيرات الهامة معناها والملموسة في تركيز الغلاف الجوي من شأنها أن تضخم البيت الزجاجي لفيت سير. فوالا. وهذا يعطي فقدان الأرض لتوازن إشعاعي، يعني الأرض بالتركيزات هذه الكبيرة الغازات فقدت نوعا ما توازنها الإشعاعي، وهذا من شأنه أن يؤدي إلى تغير في المناخ جديد واللي نسميه التغيرات المناخية. يعني لفيت سير اللي هو حاجة عادية طبيعية، هي حاجة اللي تخلي داير الحياة توجد في الأرض يعني كيف ما حكينا كنهار. لكن لفيت سير هذا تعظم وكثر على خاطر لي غاز اللي تسيبوا في 100 سنة اللي فات ولا اللي أكثر خلى لفي يكون يعني أكثر. فوالا هذه هي الصورة. معنى لفيت سير هو كما قلنا هو إشعاعي، هو فينومين رادياتيف إشعاعي، وهو اللي يعاون على الحياة في الأرض. نعطيك شيفر صغير، معناه لو كان ما كانش فما يفيد سير على الأرض راهي درجة الحرارة 33 درجة أنقص موين من التو. شوف فاللي سير هو معناه بيت الزجاجي ولا في سير هو يعاون ويسهل الحياة على الأرض. وهو زاد مثلا اللي في سير هو موجود في الوحدين كل، في البلانات الكل، وفي بعض البلانات اللي في سير هو يخلي الحياة أصعب برشا، بينما على سطح الأرض اللي في سير هو يعاون على وجود حياة على سطح الأرض. ولكن الإشكالية كما قلت لك أنه كما قلت أنت زاد أنه معناه تكاثر هذه الغازات وتكاثر التركيز متاعهم في الغلاف الجوي ضخم من اللي في سير هذه، وفما نسميه احنا ان سوربلو رادياتيف، معناها فما سوربلو إشعاعي على سطح الأرض، وهذا ما أدى إلى تغير معناها في المناخ ونسميه التغيرات المناخية، واللي يلزم معناها نفصلوه صفة نهائية ونفرقوه على التغير الطبيعي للمناخ. فالمناخ عنده تغير طبيعي سيكليك، يعني عنده طبيعي ولا سيكليك راجع أساسا إلى عوامل طبيعية، بينما التغيرات المناخية هي التغيرات الجديدة اللي ظهرت توا واللي راجعة أساسا إلى النشاط الإنساني. هذاك الفرق ما بين سيلوريجين. يقول تو القائل مثلا، يقول القائل ما كان نجم نترسي ولا نترسي، يقول القائل شو الفرق آخر؟ فرق آخر أنه مثلا التغيرات الطبيعية تبدأ سلسة تمشي، ولكن التغير المناخي هذا أكثر الريتم تاعو أقوى برشا، برسك يعني برسك أقوى برشا. معقول. دونك لفيت سير هذا من بعد ما صارت الامبليفيكاسيون تاعو نتصوروا أدى يعني ان ديريغلومون يعني بالنسبه للمناخ، يعني معطيات جديده تزادت، دونك الارض تتاقلم على المعطيات الجديده فعلا، واللي هي يعني اكسيون رياكسيون. فعلا. دونك هكاك قاعدين نشوفوا في حاجات جديده بصفه عامه. التغيرات المناخيه المنتظره، اول تغير منتظر هو ارتفاع في درجه الحراره، قاعدين نحسوا فيها فوالا اللي نسميه الجلوبال وارمينج فهمتي بالانجليزيه. وهي مثلا الارتفاع هذا بدا من السبعينات، حتى في تونس هذا كيف بدا من نص السبعينات وقاعد يمشي تدريجيا فهمتني. توا مثلا في تونس ما بين السبعينات وتوا فما ما يقارب 1.8 درجة، ونتصوروا أنه من هنا 2050 في ما يكون في يقارب 3 درجات مقارنة على درجة الحرارة معناها أول القرن. ويقول القائل تو نحن نتبعوا ستاتستيكمون نشوفوا في الدرجات والتمبيراتور، لكن على أرض الواقع كيفاش نراوه الارتفاع متاع درجات الحرارة هذه؟ يعني بالنسبة للعبد اللي يعيش كل يوم سي فري كو السخانة قاعدين نحسوا فيها، لكن من بعد سور تيران شنو اللي فين ينجم يظهر هذا؟ شنو الامباكت نتاعو؟ عنده بعض مثلا نعطيك مثل أنه النشاط الفلاحي اللي يتعلق أساسا بالأشجار المثمرة افيك لي بيبان نسموه بالقلوب،
مثلا كيما التفاح، كيما الانزاز، كيما العوينه، اللي يلزمهم في فصل الشتاء مده معينه من البرد، بريود دو فروا، واللي على هذاك الاشجار هذه المثمره نوجدوها اكثر في الوسط الغربي، سيرت سبيت لها سبيبه، القصرين، الراو اللي بارتفاع درجه الحراره مده البرد خلال الشتاء قاعده تنقص بشوي بشوي، وبرشا معناها فلاحه تشكاو من انه معناها مردود الاشجار الموسم هذه قاعد يمشي وينقص. فما حاجه اخرى مثلا البلارج اللي سيغوني توا ولاو يجيو بكري لتونس ابكر من العاده. قبل كنا نراهم في الربيع ابتداء، قبل كنا نراهم ابتداء من شهر افريل، تو اللي نراهم حتى ابتداء من اخر فيفري موجودين، وسط فيفري اخر فيفري. وعلاش هما يجيو حتى يحسوا انه السخانه الحراره ارتفعت شوي، دونك هما حتى يكونوا في اوروبا ومن بعد يجيو لتونس، وقت ترتفع الحراره يجيو لتونس. فوالا معناها فما برشا، فما مثلا زاده في خليج جابس فما نوع من الموليسك اللي مستحمر هو شويه، واللي كان موجود كان نلقاوه اكثر في البحر الاحمر والأوسيان انديان، واللي درجه الحراره متاع المياه اقوى غاديك من اللي في تونس، اعلى من اللي في تونس. هذه فما لي مولوسكروش هذوما واللي نلقاهم في خليج جابس. هذا يوري اللي فما ارتفاع في درجة الحرارة متاع المياه خليج جابس. ولا أبقى نكمل لك، كان ما تراش مانع شنو ما التأثيرات. أول تغير كنا ارتفاع في درجة الحرارة، وهذا حاصل معناه شيء حاصل، ومعناها في البلدان الكل في العالم كله نجموا اتاتشبل كما قلت، نجم نحسوه. فما الحاجه الثانيه هو ارتفاع مستوى البحار والبحر الابيض المتوسط في غالب، وهذا راجع اساسا الى ارتفاع الحراره. حتى ارتفاع الحراره هي اللي بصفه مباشره فما يقع الماء ديلاتاسيون تاع الماء ويرتفع مستوى البحار. وهذا ريناه في بعض مناطق في تونس، أنه مستوى البحار بصفة عامة فين عندنا في نجمنا نعملوا قياسات، ريناه أنه مستوى البحار قد يرتفع. نقولوا البحر يقدم نحن، ولا نقولوا اكزاكتومون البحر يقدم اكزاكتومون. فوالا فما كمية الأمطار، فما لو سيكل دو بلوي صعيب باش نقولوا فما نقص ولا زيادة، ولكن اللي لاحظناه أنه لو سيكل دو بلوي قاعد يتغير، ما عادش موزع كيف قبل. فوالا اكزاكتومون لو سيكل دو بلوي اي بيرتوربي، قاعد يتغير، نحسوا فيه هذاك مباشره، وكل لي بلوي تورونسييل هذيك اللي تجي ضربه واحده. اكزاكتومون. وهذا مثلا اعطيك مثل، العام اللي تعدى والسنه الكميات الامطار الكبيره ما جاتش في فصل الشتاء، جات او في اخر الشتاء او الربيع. صحيح. العام يتعدى مثلا أغلبية الأمطار الغامية الأمطار الكبيرة جات في مارس وأفريل، والسنة كيف رغم أن السنة نقص شوي وقت نقارنوه بالعام يتعدى. نحسوا اللي فما كل الواحد جليسمون، معناها الفترات الأمطار اللي كانت أكثريتها في تونس، في مدينة تونس، في الشمال بصفة عامة، في الشمال البلاد التونسية، في ديسمبر نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري، نحسوها كي تبدلت شوي، كي دك عليها بو. فوالا وهذا هو اللي يقلق أكثر، إنه معناها شو اسمه منوال تهاطل الأمطار قاعد يتغير. فوالا ولكن اللي قلق اكثر واللي اصعب برشا باش نتصدوا له هو انه نحسوا انه المناخ نتاعنا فيها اكثر تغير واكثر تبدل. une variabilité accrue du climat. شنو معناتها؟ انه نحسوا انه كميه امطار اللي كيف كما قبل مثلا، ولينا كما قلت انت اكثر فترات جفاف واكثر فترات امطار. درجة الحرارة زادة، رغم أنه درجة الحرارة إجمالا قاعدة تطلع المعدلات، ولكن راو أنه أكثر أيامات سخونة دي فاك دو شالور et des vagues de froid plus importantes.
معناها المناخ قاعد يمشي فير لي زيكستريم نقولوا احنا وعايشين هو الربيع نحن مازلنا ما حسيناش به السنه مازلنا ما حسيناش فيه الربيع فهمتني. هذه اللي يقلق اكثر اللي معناه انه معناه المناخ نتاعنا باش يكون اكثر تغير مع ظهور ظواهر مناخيه قصوى ستكون اكثر تواتر واكثر قوه. ولا شنو هي الرهانات على المستوى العالمي؟ خلينا توا في الجلوبال يعني لي زونجو اللي باش لومانيتي تواجههم او نيفو انترناسيونال اي مونديال. وي على المستوى العالمي فما رهانات كبيرة. أول رهان هو رهان اجتماعي. رهان اجتماعي ويتمثل في حاجة البلدان المتقدمة إلى نموذج اجتماع أقل استعمال للطاقة. يعني البلدان المتقدمة عندها نموذج تنمية ونموذج اجتماعي احنا نسميهم انرجيفور يستعمل كثير الطاقة، والبلدان هذم تستحق إلى نموذج اجتماعي يكون أقل استعمال للطاقة. نعطيك بعض أمثلة صغيرة. مثلا توا في الولايات المتحدة اللي هي بلاد كبيرة ومتطورة الكياسات باهية فهمتني والسيارات ضخمة وقوية، فالناس مثلا في أمريكا ينجم البوس بيرمتر مع ينجم يخدم 100 كيلومتر بعيد على بلاده، حاجة على مكان السكنة متاعه. هذه حاجة ما تقلقوش فهمتني، ياخذ سيارته ساعة غير با يكون موجود. دونك هذا منوال اجتماعي، معناه نموذج اجتماعي اللي يعاون على استعمال كثيف للطاقة. إذن البلدان هذه محشتهم منوال اجتماعي يكون أقل استعمال للطاقة. وإحنا بصفة عامة كبلدان معنا في طريق النمو معنا حسنا بنموذج تنمية يكون مستدام ومحافظ على البيئة. احنا عندنا كل امبيغويتي رغم انه معناها عندنا فئة كبيرة من البوبولاسيون بتاعنا معناها تكون قريبة للبيئة وعايشة في الميليو رورال، ولكن بصفة عامة نموذج التنمية بتاعنا غير مستدام وغير محافظ على البيئة. هذا رهان الاجتماعي الراه الكبير أنا حسب رأيي. فما رهان اقتصادي كبير، رهان سياسي كبير. سياسي إذا كان نحبوا نتوحدوا باش نحدوا من ظاهرة التغيرات المناخية، الرهان كبير سياسيا. أولا المعاهدة اللي باش نعملوها لاكور دو باري ولا تطبيقها تكون معاهدة عادلة ومنصفة. شنو معنى هذا؟ نعرف احنا اللي البلدان المتقدمة هي المتسبة الأولى في التغيرات المناخية، ولكن يلزم المعاهدة تكون عادلة، معناها يلزم تعدل ما بين البلدان المتقدمة اللي شاركت بصفة فعالة في توازن التغيرات المناخية هذه، والبلدان اللي في طريق النمو اللي أكثر كومودير هي ألا سوبي فهمتني التغيرات المناخية. دونك يجب يكون أكثر عدالة وإنصاف، ويجب تشريك جميع الأطراف. شو معناتها؟ وقت تو نمشيو للمؤتمرات الكبيرة هذه اللي نسميهم لي كوب كونفرنس دي بارتي ونشوفوا النيغوسياسيون معناها حول المناخ، نراو أن البلدان هي اللي تناقش سيلكي نيغوسي. إذن فما فئات كبيرة محطوطة على كوتي. مثلا تاخذ نعطيك مثل وقت تاخذ الأمازوني لي بوبل اوتوكتون فلا لي بوبل الأمازوني. تعرف الأمازوني الوحدة متاعها المساحة متاعها 5 مرات فرنسا وفيها يعيشوا ما يقارب 50 مليون. هذوكم حتى مولاي بيه ولا يخمم عليهم فهمتني مشكلة. فلك المشكلة فما كثير من المجتمعات والمنظمات الغير حكومية اللي ما همش داخلين في إطار هالنيغوسياسيون هذا ويجب يدخلوا. فما زاد نجم نعطي الواحد المجتمع المدني ما هوش قاعد يشارك ولكن ما عندوش ان بوفوار دو ديسيجن. البلدان لو بوفوار ديسيجن عند البلدان كاو لي غوفرنمون تاع البلدان. هذه الهيكله تاع لي كوب، هذه الهيكله تاع لي كوب فهمتني. دونك الهيكله هذه تقصي جمله من الفاعلين. ما ثماش أصوات من وسط المنظومة المتعددة هذه تنادي باش لا فما أصوات حتى هما توا في الكوب
المنظمات هذم يحضروا ويشاركوا ويتكلموا، ولكن عندهم صفة أكثر منها استشارية. وقت يقولوا احنا الصندي وقت الصحيح البلدان هم يدخلوا يسكروا على روحهم البيوت ويناقشوا، فهمتني؟ فما زادة إشكالية هي كبيرة، ولكن يلزم نتعرضوا لها. فما يلزم تكون التزامات جديدة بالنسبة لقوى اقتصادية عظمى جديدة. تو بلدان كما الصين والهند والبرازيل فعلا هم معنى محطوطين في بلدان في طريق النمو، كلاسي بلدان في طريق النمو. الريسبونسابيلتي مسؤولية متاعهم في التغيرات المناخية حتى السبعينات الثمانينات ما كانتش حاجة كبيرة، ولكن تو البلدان هذا متطور. تو تعرف أول بلد مفرز للغازات الدافئة في العالم شكون هو؟ الصين 25%. هاي حاجة هكا. قبل كانت أمريكا. فهل من معقول مش نقعدوا نفس هل من معقول أنك تعمل معنا معاهدة جديدة وتجي الأول بلد اللي عنده فرازات في العالم وتقول أنت لا أنت بلد في طريق النمو ما تأخذش تعهدات باش نقص فرازاتها. فهمتي؟ صحيح. ولكن هذا يجب يكون وفقا لمسؤوليات كل طرف. فهمتي؟ ولكن البلدان هذا يلزم يدخل معناها زيد يلزم يدخل البلدان الكبيرة هذا يلزم تدخل. فما زاد رهان معنا قلنا رهان اجتماعي، رهان سياسي. فما رهان بيئي. ما نجموش نكملوا في استعمال واستغلال الموارد الطبيعية للأرض بنفس النسق. ما نجموش، ما عادش تطيق الأرض، ما عادش تطيق. وما نعرفش نسيت أنا لو تيرم اكزاكت نسيته عندي ولا نسيت، ولكن فما دراسات وقعوا وراو اللي ظلي إلا كان ما خانتنيش ذاكرتي من أوت 2018 ولينا معناها نستغلوا الموارد اللي نستغلوها أكثر من الموارد ريجينيري بالأرض. فهمت؟ فكسرنا نسيكل. رجعنا شوية مع الكوفيد، نقصنا شوية مع الكوفيد ولكن تو باش نرجعوا. ولكن الرهان موجود، البيئي موجود. ما نلزموش نكملوا نستعملوا موارد طبيعية للأرض بنفس النسق. هذا المنطق يقول، هذا المنطق يقول لا مش حاجة معقدة نقول. لا ولكن أكثر من المنطق. هذوما الإحصائيات والدراسات تقول فهمتني براغماتيك يعني. فلا معناه ماهوش منطق بركة، معناه حتى منطق يكون أرجومنتي معناه بإحصائية فلا بريفالبي بالإحصائيات بالواحد فلا. فما رهانات اقتصادية سر يعني ما بديتش بها. حتى أنا أرى اللي الحاجات الاجتماعية أهم، ولكن بعض الناس قولين الرهانات الاقتصادية أهم. فما رهانات اقتصادية. فما أول حاجة كلفة أثار التغيرات المناخية اللي نشهدوا فيها اليوم. فما ارتفاع في تواتر معناها الفيضانات، ارتفاع في تواتر الفترات الجافة، وهذا يأثر. فما حرائق زاد، الحرائق زادت، هذا يأثر على معناها وعنده كلفة على البلدان في طريق النمو. ولكن شكون اللي باش ياخذ اون شارج الكلفة هذه؟ كلفة آثار التغيرات المناخية. هذه إشكالية. أنت كبلد في طريق النمو زاد التواتر الظواهر المناخية القصوى والآثار متاعهم أكثر على بلادك، ولكن أنت ماكش مسؤول عليها. شكون باش ياخذ الكلفة هذه؟ لا جوستيس كليماتيك. فوالا. فما زاد التأقلم مع التغيرات المناخية، لادابتاسيون شونجمون كليماتيك، والصمود امام التغيرات المناخيه. رغم ان كلمه صمود تعجبنيش حتى ما راهيش تؤدي المعنى به. لا ريزيليونس في الشونجمون كليماتيك. فوالا. التأقلم مع التغيرات المناخيه والصمود مع التغيرات المناخيه عنده كلفه. شكون باش ياخذ الكلفه هذه اون شارج؟ شكون باش يلعب الكلفه هذه؟ احنا نعرفوا توا اللي يلزمنا بشويه نعملوا انتقال طاقي ونقصوا بشوي استعمالنا من الطاقات الجديدة والمتجددة. ربي العكس ولا ونمشي أكثر إلى استعمال الطاقات الجديدة. ولكن هذا عنده كلفة.
وشكون باش ياخذها زاد اون شارج، فهمتني؟ وهذا الكل وانت قاعد تحكي il met en importance الدبلوماسيه المناخيه. فعلا حكينا عليها نحن في حلقه اخرى، ما حاجه مهمه جدا توا في الوقت هذا، حاجه مهمه ومهمه جدا. الدبلوماسيه المناخيه باش تضمن حقك على القليل، فوالا باش تضمن حقك ليه، وباش تكون متواجد بين البلدان وتكون تعرف في الحلول. فهمتني؟ انا ريت، انا مشيت لبرشا مؤتمرات هذه نتاع المناخ لي كوب، تو ما عادش نمشي الحقيقه، حتى ما عادش سلم دي بلوريا، معناها مشيت تلمون، مشيت وشفت اللي قلقت، بديت سيناريو قاعد يتعاود. ولكن راهو في الدبلوماسيه المناخيه فما فرق كبير ما بين البلدان الناميه والبلدان في طريق النمو. البلدان الناميه، البلدان المتقدمه، وقت تشارك بقوه وتخدم على قاعده وتحط الامكانيات اللازمه وتكون واعيه بكل اشكاليات وعندها تصور واضح والديزانتيري نتاعها واضحين دفع عليهم. بينما البلدان اللي في طريق النمو بصفه عامه تمشي يكون تمثيلها مذبذب، فما ساعات ناس تعرف المجال، فما ساعات ناس ما تعرفش المجال، ويمشيوا يحضروا الغادو ياخذوا يتفرجوا، رغم معنا انا نقول اللي راهم يكونوا على حسن نيه، ولكن ما يفهموا حتى شيء، ما نجموش يتبعوا، وما عندهمش الامكانيات باش يتبعوا، ما عندهمش ستاف اللي معاهم الى اخره. ف نعرفش اذا كان عندنا احنا وقت، نحب نحكي لك على نكته صارت انا حضرت عليها، انا وقت كنت صغير حضرت عليها، هي وقت اللي كانوا يناقشوا في المعاهده الاطاريه في الامم المتحده للتغيرات المناخيه، لا كونفونسيون كادر دي ناسيونز يوني سور لو شانجمون كليماتيك. كانوا يناقشوا فيها وقت عملنا، انا شاركت فيهم الحقيقه، وكانوا 6 حلقات نقاش في المجال هذا. فمره جاو البلدان اللي تواجه في الجزر المحيط الهادي والمحيط الهندي، لي بي انسولير اللي في الجزر، اللي هما اكثر البلدان هشاشه ازاء التغيرات المناخيه، وهذا شيء واضح ديريكت يعني. ولا ريسك ديريكت. ايش طلبوا؟ قالوا احنا نحبوا في الكونفنسيون نعملوا ارتيكل اللي نحن نحطوا فيه ان نحن بلدان ذو هشاشه استثنائيه ازاء التغيرات المناخيه. باش تفهم النقاشات هذه، سامحني في الكلمه، الخبث السياسي. البلدان المتقدمه خليهم يتفضلوا، فما حتى مشكله، ولكن ايش عملوا في نفس الوقت؟ البلدان المتقدمه مشيوا داروا على البلدان الاخرين، مشيوا للبلدان اللي فيهم التصحة، قال لهم راكم انتوما عندكم زاده معنا دي كونديسيون بارتيكولير، وعندكم هشاشه خاصه، وجب تكونوا موجودين في الارتيكل هذا. فالبلدان هذوما اللي عندهم التصحة قالوا احنا موجود نحبوا نكونوا فيه. مشيوا للبلدان اللي فيها برشا غابات وداخليه، قال لهم زاد انتم راهو عندكم هشاشه خاصه ويلزمكم تكونوا موجودين في الارتيكل هذا، فهما طلبوا. مشيوا للبلدان اللي عندهم نظم ايكولوجيه وبيولوجيه عاليه في مناطق عاليه، معناها عندهم برشا جبال، قال لهم زاد انتم عندكم راهم معناها دي كونديسيون بارتيكولير، يجب تكونوا متواجدين في الارتيكل هذا. حصلوا داروا على البلدان الكل. وقت خلطنا نهار اللي باش ندخلوا الارتيكل هذا، طلع لقينا في الارتيكل هذا 8 انواع من بلدان. معناها وقت تشوف ايش تلقى مهما بلد تاخذه في طريق النمو يلقى روحه في 2 ولا 3 منهم. إذن الارتيكل هذا ما عادش عنده حتى قيمة، حتى قيمة. مش لعبة يعني كل واحد يدافع على مصالحه قبل البيئة. يعني لونجو كبير برشا. هذا علاش هذا حتى البلدان اللي في طريق النمو ما عندهمش دبلوماسية. النيغوسياسيون سافوار فير ولا كارم هما البلدان هذم هما يتفاهموا مع بعضهم. مثلا انت وقت لي مثلا البلدان المتقدمه تمشي للبلدان اللي فيها برشا تصحة ويقول تقول لهم ادخلوا، هما لا قبل ما يدخلوا يمشيوا للبلدان الاخرى ويتناقشوا معاه، يقولوا مثلا انا نخليك انت في الارتيكل هذا انت عندك الاولويه، ولكن انت عاوني في النقطه الاخرى. ولكن هما لا ما يحكيوش مع بعضهم. هذه دبلوماسيه.
سي ان اكسيلون اكزامبل نشوفوا يعني يوري بالباهي الامبورطانس تاع الدبلوماسيه كليماتيك ولا يعني حاجه واقعيه وحاجه حاجه لازم كبار انت تو يعني. انا من بعد وقت نوفي ادخل انت اكتب لا كونفنسيون كادر دي ناسيونز يونيز تلقى الفرق تلقى ارتيكل اسمه لي كونديسيون بارتيكولير حلو تشوف في 7 ولا 8 نقاط بولت هكا معناها ما حدش عنده حتى قيمه البلدان الكل متواجده فيه. وشكون اخذ اكثر لابار دو غاتو نقولوا نحن من اللي يخدم اكثر واللي اقوى اكثر واللي يخدم اسرع زاد اسرع. الصين، الهند، المكسيك، البرازيل، افريقيا الجنوبيه، هذا ما يسموه جروب، عملوا جروب ابار في وقت معين، عملوا جروب ابار سموه بريكس. هذوما اللي كانوا اكثر واحد اكثر جدوى. وفما البلدان الاخرين كل قليل كل كيفاش يقولوا كل واحد وجهده فوالا كل واحد وجهده. اي اما ça ne renvoie pas la question de la justice، يعني مش عادله الحكايه. تو هما اكثر بلدان اللي قاعدين يلوثوا ويزيد يتكتلوا بينات بعضهم ويدافعوا على مصالحهم باش يكملوا يلوثوا اكثر على حساب العباد اللي قاعده الشبيه. لا هما يحبوا يتكتلوا مع بعضهم باش ينقصوا من التلوث، ولكن باقل كلفه، وباش يدخلوا اكثر الفون فوالا، وباش يدخلوا اكثر البلدان اللي في طريق النمو معهم. وعلاش؟ على خاطر البلدان في طريق النمو ماهيش هذا السؤال نحكي نرجع له في الاخر خير، ولكن هي ماهيش سنسيبيليزي للموضوع، فهمتني؟ ولكن راهو الدنيا هذه نعرفوها احنا، معناها كل قدير وقتلوا. احنا قبل كنا نفكر نقولوا حوت ياكل حوت وقليل جهد يموت، فهمتني؟ عندي سامحني اذا كان تحب، لكن ما ياخذش برشا وقت. عندي زاد اكزامبل اخر مثالش على باش نحكيك على الدبلوماسيه زاد. عندي اكزامبل اخر جاي المخي تو. فما في اطار بروتوكول دو كيوتو فما خموا على ميكانيزم اسمه ميكانيزم دو ديفلوبمون بروبر. الميكانيزم دو ديفلوبمون هو شنو؟ هذا اجمالا انت بلاد في طريق النمو تعمل مشروع لتخفيض افرازاتك من الغازات الدافئه. انا كبلد متقدم نجي نمول هالمشروع هذا، والافرازات من الغازات الدافئه اللي انت عملتهم يتحسبوا لي ليا. هذا يسمى اللي اسمه الميكانيزم دو ديفلوبمون بروبر، كلين ميكانيزم دو ديفلوبمون. الفكره هذه اساسا جات بها البرازيل. والفكره علاش؟ الفكره شنو الواحد نتاعها على شنو تعتمد على حاجتين. انه اذا كان نقصت طن من غازات الدافئه، سواء نقصته في الهند ولا نقصته في المانيا، كيف هو طن تلوث نقص، سواء في الهند ولا في الصين. ولا الفكره الثانيه انه الكلفه باش تنقص طن نتاع غازات دافئه في الهند انقص برشا من الكلفه اللي باش تنقص طن من غاز دافئه في المانيا. بالضبط. فوالا هذه الوحده. فبرشا بلدان قالوا انه الميكانيزم هذا نو ايتيك، فاش يقولوا غير اخلاقي، واحنا مانيش بنشاركوا فيه، فهمتني؟ واغلبيه البلدان اللي في طريق النمو ما حبتش تشارك فيه. دخلوا في النقاشات البلدان هذم الكبار، الصين، كوريا، اللي في طريق النمو بخلاف البلدان النامية، الصين، كوريا، أفريقيا الجنوبية، البرازيل، المكسيك إلى آخره. بعض بلدان قوية اللي كانت عندها ترى البعيد، فهمتني؟ دخلوا في النقاشات في الميكانيزم هذا وتحط الميكانيزم هذا. ولكن وقت يتحط الميكانيزم هذه أراو تحط أساسا باش تكون الكميات المشاريع كبيرة والكميات هامة متاع افرازات غاز الدافئة، باش تكون فما منفعة معناها مردودية اقتصادية. وقت اللي جاو وقت يتحل المارشي هذا، الأغلبية البلدان اللي في طريق النمو لقات روحها ما تنجمش تدخل المارشي هذا، حتى هي المشاريع متاعها صغار وكميات صغيرة، ما تنجمش تقارنها بالصين ولا بالهند، ولا مشروع في الصين ولا في الهند ولا في البرازيل.
في اخر الام دي بي، هو الام دي بي ما قعدش برشا، ولكن في اخر الام دي بي الخمسه ولا سته بلدان هذوما استنفعوا ما الى كان مانيش غلط في الشيفر ما يقارب 94% من التمويل اللي كان موجود، وبقيه البلدان الكل ب 6%. يا والله حوال. يعني هذا ذكرني، من عرش علاش بعثني طول الكلمه يقولها بورقيبه يرحمه، يقول خوذ من بعد طلب. خذوا طلب. يعني على قليله في المواضيع هذوما ما ثماش جوجمون دو فالور، ثم واقع وثم ان تران دو بيي اللي باش يهزوا الثنيه، دونك لازمك تتاقلم وتكون تتصرف معها بكل دبلوماسيه. انا هذه معناها شهاده انا ريتها قدامي وقدام عيني. انا نحكي لك اخر مره مشيت معناها اللي كان عندي دور فعال، معناها كنت شاركت كريبريزونتون نتاع بلادي، معناها نتاع تونس. كان اخر مره ذولي 2006 ولا 2008. ولكن انا اللي لاحظته اللي هذا ارث بورقيبه، وما نعرفش ان شاء الله مازال شويه منه، انه معناها في النقاشات هذه تونس كيف فسلت كان بلد صغير، ولكن كانوا البلدان اللي النامية كانوا يحترمونا ويقدرونا برشا. مجدة أنا هذا ريته. جغرافيا تونس كان بلد صغير، ولكن البلدان الكبار فرنسا وأمريكا وكذا كانوا يحترمونا ويقدرونا، معناها يعطيونا أهمية أكثر من برشا بلدان أكبر حجم منه. وهذا أنا ريته بعين، وهذا راجع اللي قلت أنت الدبلوماسية هذه الذكية اللي كانت موجودة عندنا. ان شاء الله توا يعني الامور ان شاء الله الامور تتحسن وتكون على نفس الوتيره القديمه. باهي نحن حكينا على المجالات الاكثر هشاشه. لا انا نقترح عليك اذا كان ما تراش مانع. انا حكيت لك على الرهانات على المستوى العالمي. تونس تو. اي نحكي مش انا راه حتى راه نجمو نحكي، كان نجموش نحكيو بعض دقائق على الرهانات على مستوى تونس ان شاء الله حسب رؤيتي انا، فهمتي الخاصه اللي جاي من تجربتي. واحد في تونس فما أول رهان هو رهان اجتماعي. أنت بنحط الرهانات الاجتماعية أو رهانات، حتى هذا حسب رأيي أهم حاجة هو رهان اجتماعي. وفين فاش يتمثل الرهان الاجتماعي؟ يتمثل في أنه فما عنا فئة ضعيفة الحال في تونس، هشة اللي كانت ما يقارب معناها اللي كنا اللي بروبورسيون تاعنا معناها التو دو بوفرتي كان في 15%، ومع الكوفيد خلطنا ولين طلعنا شويه ولينا في 18 هذا ولي 19%. ولكن الفئه اللي نحكي عليها اكثر حتى هكا من اللي دخلت على التو دو بوفرتي، فما فئه هش ضعيفه الحال وعندها نوع من الهشاشه، وهذه اكثر عرضه للتغيرات المناخيه، اكثر عرضه للتغيرات المناخيه. نتصور حتى بطريقة مبسطة. مش اللي عنده كهرباء كيف اللي ما عندوش كهرباء، يعني وقت اللي تصب المطر طوفان، يعني هذاك شاب تقول مش اللي عنده كهرباء مشكل اللي ما عندوش كهرباء، مش اللي عنده دار كبيرة مشكل اللي عنده دار صغيرة وقت صب الشتاء، مش اللي كيما عنده دار وينجم مثلا عنده بلايص ظل وبلايص واحد، ولا مسكين الإنسان اللي باني بالحديد واللي في وقت تبدا شمس قويه تسخن البيت وبرشا. فالناس اللي ضعاف الحال، الفئات اللي ضعاف الحال هما اكثر عرضه وهشاشه للتغيرات المناخيه. وهذا زاد في المستقبل باش يزيد يقوي في التفاوت الاجتماعي بين الجهات. حتى هذه معناها هذه الفئات الهشه موجوده معناها في البلاد التونسيه كل، ولكن موجوده أكثر بروبورسيون في المناطق الداخلية اللي فيها اللي هي أكثر فوالا بلو فيلنيرابل. وهذا معناه في المستقبل ينجم يجيد يقوي هذا في الستفوسية في التفاوت الاجتماعي بين الجهات. هذا دونك الرهان الاجتماعي. الرهان الطاقي، تونس تستورد معناها برغم اني مانيش في مجال الطاقه ولكن عندي بعض معطيات بركه، ولكن تونس تستورد اكثر من 50% من مستلزماتها الطاقيه، وهذا يؤثر سلبا على صندوق التعويض. اذا كان مانيش غلط
إذا كان من إشغال 70% من صندوق التعويض ماشي للمحروقات. يلزمنا تحول طاقي، ويلزمنا استعمال أكثر للطاقات الجديدة والمتجددة. ولكن هذا الرهان الطاقي يلزم كلفة كبيرة، ويلزم نقاولوا الإمكانيات باش نقوموا بالتحول الطاقي. هذا الرهان الثاني. الرهان الثالث هي هشاشة الشريط الساحلي. علاش الشريط الساحلي؟ حتى كما حكينا على المناطق الداخلية اللي فيها معناها فئات هشة، ولكن زاد الشريط الساحلي متاعنا فيه جملة من الأنشطة الاقتصادية والاجتماعية الهامة الموجودة على الشريط الساحلي، منهم السياحة. ومن المنتظر أنه معناها ارتفاع مستوى البحار ينجم يأثر سلبا على معناها الهشاشة الشريط الساحلي متاعنا. فهذا أنا راه معناها الرهان الثالث هو الشريط الساحلي وهشاشته. والرهان الرابع هو ندرة المياه. تونس احنا نعرف احنا في شح الماء، شح ماء عندنا في منطقة معناها ما فماش فيها برشا مياه، عندنا نوع من الشح المائي والتغيرات من المناخية من شأنها أن تقوي الشح المائي هذه، وهذا باش يكون عنده تأثير على معناها المنتوج الفلاحي وعلى الفلاحة البعلية بصفة خاصة. فهذا رهن معناها الرهان الرابع. دونك 4 رهانات لتونس حسب رأيي أنا وحسب قراءتي أنا: رهان اجتماعي، رهان طاقي، رهان متعلق بهشاشة الشريط الساحلي، ورهان متعلق بندرة المياه. هذوما الأربع رهانات اللي راهم كبار في تونس. أنا نراها كورس كونتر لا مونتر، على خاطر هذوما يعني دي سيكتور استراتيجيك، واللي مع الارتفاع المتزايد ومع التقلب اللي ماناش عارفين يعني فين باش يهزنا، يظل لي بينات الحاجات الأولية اللي لازم يصير عليها خدمة، إنه على قليلا نكونوا في بعد متاع صمود ولا بعد دو ريزيليانس. وهني جوست هكا سؤال فرعي: لي موديل دو كالكول ولا دو بريفيزيون تاع شونجمون كليماتيك ينجموا يسمحوا بفيابيليتي باهية انه يخليونا نشوفوا 5-10 سنين القدام؟ النماذج هذه العددية هي بصفة عامة تعطينا فكرة على تطور كل بارامتر، كل كبارامتر كليماتيك، التطور متاعه. انت والبارامتر مثلا من ناحية درجة الحرارة، النماذج العددية عندهم قدرة على بريدير معناها التوقع فلا بدرجة الحرارة، قدرة محترمة معناها نجم نتوقعوا بكل معناها فيابيليتي اكسبتابل. بينما في بعض حاجات أخرى منهم مثلا أمطار نجموا نتوقعوا التغيرات الكبرى، ولكن ما نجموش نتوقعوا قديش هي. مثلا نجم نقول لك اللي معناها جميع النماذج العددية يتوقعوا أنه فما انخفاض في درجة في الكميات السنوية للأمطار ببعض دو كالكو بورسون، ولكن ما نجموش يقولوا لك معناها وقت 6-7% مش معناها بال1% بال1%، فهمتني؟ ولكن يتوقعوا انه فما انخفاض طفيف. ولكن الحاجات اللي اصعب توقعها مثلا كيفاش الانخفاض الطفيف هذا باش يكون يتواجد خلال السنة. ينجم يقول لك مثلا انت لي موديل تقول انه الانخفاض في الامطار باش يكون اكثر في الخريف، ولكن ما نجموش نمشي اكثر. اللي يهمني انا انه لي موديل ينجموا يخليونا نعملوا une quantification budgétaire للي بيرت اللي نجموا يصيروا بالليزيفين تاع الشونجمون كليماتيك. نجموا معناها وقت نستحايلوا شويه ونستعملوا اكثر شويه احصائيات، نجموا ناخذوا معناها نجموا نعملوا اون ايفالواسيون معقول فابيليتي اكسبت معقول به، على خاطر هذاك نجم ياثر لنا على الاستراتيجيات نتاعنا. اي عاد هنا باش نرجعوا عندنا استراتيجيه ونرجعوا لها. ما تحبش نحكيو قبل على
تأثيرات التغيرات المناخية في تونس بصفة عامة، معناها أنه هما أهم المجالات، ومن بعد نرجعوا لها استراتيجية كما تراش معنا حتى فما استراتيجية. تأثيرات التغيرات المناخية في تونس على جل معناها المجالات بقى بصفة خاصة، معناها مثلا من ناحية الصحة. أنا ديما قلت نحب نبدأ بالناحية الاجتماعية، الناحية الصحية، هذاك حسب رأيي أهم، هذاك رأس المال. حتى الاقتصاد والفلوس سيبريه همين ولكن يمشي ويجي، لكن هذيك ما تمشيش وتجي. الصحة معناه من المنتظر أنه ارتفاع في درجة الحرارة سيؤثر سلبا على فئات معينة اللي هم المواليد الجدد، المسنين، والمرضى بالحساسية. فهمتني؟ كما أنه تكاثر الفيضانات يمكن أنه يؤدي إلى ظهور أكثر أمراض التي تتسبب فيها المياه، نسميه لمالادي إدريك. هذا إجمالا الصحة. فما ان ريسك سانتي راجع أساسا إلى أمراض اللي متعلقة بالمناخ. الموارد المائية، راو أنه كل التغير في حجم أو نسق طهات الأمطار من شأنه أن يؤثر سلبا على مواردنا، فهمتني، بصفة عامة والسطحية منها بصفة خاصة. كما أنه التغير هذا المنتظر مش في الكميات المياه برك، ولكن ينجم يمس الكاليتي، نوعية المياه، نجم يقوي في الملوحة إلى آخره. فما الفلاحة معنى حجم تواتر ونسق الأمطار يؤثر بصفة سلبية عن الإنتاج الفلاحي، وبصفة خاصة على الفلاحة البعلية، فهمتني. وفما زادة ارتفاع درجة الحرارة ينجم يأثر كما حكيت لك، كنت تفكر قبل شوية أنه مثلا ارتفاع درجة الحرارة من المنتظر أنه باش يأثر على مردود الأشجار المثمرة لزاربرا بيبان، فهمتني. الشريط الساحلي حكينا عليه، كنا هو تو أكثر من 1300 كيلومتر، وعنده ارتفاع مستوى البحار. وثم بلايص فيها مختار أكثر من بلايص، يعني قرقنا ماهيش عالية، دونك ارتفاع مستوى البحر مش يأثر عليها بصفة عامة. إجمالا هذو من 3 مجالات، هذو من 3 مجالات الواحد. ولا به نحن في تونس اللي نعرفه أنه من باب البعد الاستراتيجي عنا بعد نظر ندرسه، يعني نحب نعرف نحن فين موجودين بارابور للشانجمون كليماتيك، ومن بعد التطبيق متاع استراتيجيات هذوما على أرض الواقع. فعلا كما قلت، من ناحية التفكير الاستراتيجي الحقيقة عنا احنا وناد لا ماتير، عنا جملة من الدراسات برسبكتيف على التغيرات المناخية. أنا هكا معناها توا هكا وقت نخمن نجم نعطيك على الأقل 6 ولا 7، فهمتني. مثلا عنا أول استراتيجية لتأقلم المجال الفلاحي مع التغيرات المناخية والمياه كانت عام 2006. أنا عندها توا 15 سنة ولا 16 سنة. عام 6 كان عملتها وقتها وزارة الفلاحة بالتعاون مع وكالة التعاون الفني الألماني لا جيزات. فما استراتيجية تأقلم الصحة مع التغيرات المناخية تعملت في ما بين 2008 و2010. فما استراتيجية تأقلم السياحة مع التغيرات المناخية في 2010 يظهر لي. فما un système d'alerte précoce معناها انذار مبكر، منظومة لإنذار مبكر وقع التفكير فيها، وفما دراسة وقعت في المجال هذا ما بين 2008 و 2010. فما 2012 وقعت استراتيجية وطنية للتغيرات المناخية في تونس عام 2012، وبرشا دراسات أخرى نسيتهم. بقى هذوما اللي وقعوا. من ناحية التطبيق الغالب مالوريزمون التطبيق متاعهم استراتيجية هذه ما كانش تطبيق معناها كامل، وما طبقت كان بارشيلمون معناها بصفة صغيرة. وهذا راجع لجملة من العوامل. هذا راجع أولا إلى أنه القطاعات مازلت ما تستوعبتش بالكدا الإشكالية، وما دخلتش على الاستراتيجيات هذه في خططها الاقتصادية والاجتماعية.
نفسلك أكثر من غير ما نذكر القطاع. تجي القطاع سميه إكس احنا، ويجيه باير دو فون ويقول نحب نعمل لك استراتيجية للتأقلم مع التغيرات المناخية. يقول له إيه أنا نحب نعمل استراتيجية هذه، وأنا راو عندي آثار، وأنا عندي هشاشة خاصة إذا التغيرات المناخية، وأنا نعطي في أهمية قصر التغيرات المناخية. تصير هالدراسة هذه مع الوزارة إكس، تصير هالدراسة هذه، ولكن بعد وقت يجي التطبيق، وقت يجي اللي قاموا بالدراسات هذه واللي شاركوا في الدراسات هذه واللي كيون كوردوني الدراسات هذه ما يدخلوهاش، ما عندهمش الإمكانية ولا ما فماش الوعي الكامل في الوزارة باش أنهم يدخلوها في البلانيفيكاسيون متاع الوزارة، في التطبيق الاستراتيجي والتخطيط الاستراتيجي متاع اللي دار. وتقعد الدراسة هذه تقعد كوتيها كي يستعملوها ساعات، ولكن التطبيق متاعها ناقص برشا. ولكن أنا نحب إلا كان عندنا شو وقت نحب نحكي لك على استراتيجية جديدة مازال كي خرجت من كيفاش يقولوا من طبق النار. هي الاستراتيجية الوطنية لمستوى كربوني منخفض والصمود أمام التغيرات المناخية. الحقيقة ما بين العربي والسوري لو تيرم موش ما يمشيش في الجدال، معناها ما تعطيش. هي بالفرنسية استراتيجية ناسيونال با كربون، معناها كربوني لمستوى كربوني منخفض، ولكن هذاك شو لقيته وصمود أمام التغيرات المناخية et de résilience au changement climatique. وقتاش خرجت هذه بدأت عام وسط 2020، قعدت عام ونص، ويوم 23 و 24 مارس الأخيرة وقع معناها الفاليدي، وقعت مصادقة عليها من طرف الأطراف معناها الوزارات، ووقع معناها تقديمها. فهذه جديدة نيو كما نقول. فهمتني؟ كما الاسم تاعها يقول فيها مستويين. مستوى الأول هو مستوى كربوني منخفض المتعلق بالبا كربون، وهذا متعلق بكل ما السياسات اللي داخله فيها إفرازات الغازات الدافئة في الغلاف الجوي والتلوث. والفولي الثاني هو متعلق بالتغيرات بالصمود أمام التغيرات المناخية، لا ريزيليونس وشونجمون كليماتيك. نبدأ بالمستوى كربوني منخفض. الهدف هو في حد ذاته هو هدف معناها طموح، وانا الحقيقه عجبني برشا. الهدف هو معادله كربونيه بحلول سنه 2050. شنو معناها معادله كربونيه بحلول سنه 2050؟ انه في الاستراتيجيه هذه نطمحوا انه في سنه 2050 افرازاتنا من الغازات الدفيئه تساوي الكميات الغاز اللي يقع امتصاصها من طرف الغابات والأراضي. يعني ما يضيع شيء، ما يخرج حتى شيء أكثر من قدرتنا. معادلة نسميه معادلة كربونية. بالفرنسية يسميه لا نوتراليتي كربون. طموحة هذه قلت لك طموحة جدا. هما راه فما برشا بلدان ماشيين فيها، ولكن تونس أنا نصورها طموحة. ولكن أنا شو نقول أنه الهدف هذا باش يهزنا الفوق، معناه باش يخلينا نبذلوا أكثر جهد باش نخطوا الهدف هذا. وتمس برشا قطاعات، يعني التشجير، الفلاحة، كل القطاعات كل القطاعات في معنا. دونك كما قلت لك حتى علاش هو بصفة عامة وقت احنا نعملوا بيلون كربون. شو معناه؟ نحسبوا شنو الغازات اللي وقع افرازها في الغلاف الجوي، وشنو الغازات كمية الغازات اللي يقع امتصاصها من طرف الغابات والفلاحة والأراضي، استعمال الأراضي لافيكتاسيون ديتا. فهمتني؟ وكما قلت لك نرجع لها حتى الكونسيبت جديد ماهوش واحد. هذه معادلة الكربون معناها أنه نطمحوا أنه في سنة 2050 إفرازاتنا من الغازات الدافئة تساوي كميات الكربون اللي يقع امتصاصها. أولا الهدف هذا كما قلنا طموح، ولكن يتطلب هذا تغيير نمط نمو واعتماد نمط نمو يكون مستديم ومنخفض الكربون. وهذا هام جدا. إذا كان بداوش بهذا ما نجموش نخلطوا الهدف هذا. دونك يلزمنا نموذج تنموي يكون مستدام ويكون ذو
ومنخفض الكربون، معناها un modèle de développement durable et bas carbone. ويلزمنا مع هذا تكون إجراءات جذرية للحد من إفرازات الغازات الدافئة في كل المجالات، بما في ذلك الطاقة، النقل، والصناعة، واللي باش يتحمل الجزء الكبير من العبء هذا هو الغابات والفلاحة واستخدام الأراضي، هو اللي باش يتحمل الجزء الكبير. وشنو إلزامية تطبيقها؟ ولا اقتراحات؟ هي راي معناها مع الناس إلزامية باش نمشي ونحن نحو الهدف هذا. النجم احنا نقولوا موان امبيسيو وناخذوا هدف أنقص، ولكن توا على المستوى العالمي التمويلات يتمتعوا بها البلدان حسب الأهداف الاستراتيجية متاعهم وحسب بعض النظر الامبيسيون تاعهم. فقد ما أنت تكون بلد عندك استراتيجية واضحة وعندك بعض نظر وعندك هدف طموح، قد ما المميلين يميلوا أكثر باش يمولوك. فالهدف مع الناس احنا كيفاش نقول لك معناه من الناحية القانونية مع الناس باش ناخذوا هدف كان هذا، ومع الناس إلزام كبير به، ولكن من الناحية الاستراتيجية الهدف هذا مهم جدا لتونس. معقول. من ناحية الهشاشة، مش الهشاشة سامحني، الصمود. الريزيليونس يمكن مش يتوال شوية الحديث، ولكن الصمود أمام التغيرات المناخية سنة 2050 تصوروا أولا برؤية لتونس سنة 2050 كيفاش باش تكون، ومن بعد بالتوجهات استراتيجية، ديس أكس استراتيجيك، وكل أكس استراتيجيك فيه توجهات استراتيجية، وكل توجه استراتيجي فيه دي ميزور معناها ديز اكتيفيتي معناها نشاطات يعملهم الواحد باش يخلط لهذيك. فأنا باش نعطيك فكرة على الرؤية سنة 2050 والعشرة توجهات استراتيجية باش نعطيهم لك معناها فيسا. الرؤية رغم أنها كما قلت بالسوري هي بالفرنسية فريمون حلوة، لكن بالعربية صعيب ترجمتها صعيبة برشا، ولكن نحاول نترجم التقنية يعني في العربي. تونس صامدة أمام التغيرات المناخية ضد معناها تونيزي ريزيليونت أو شانجمون كليماتيك، بعد أن قللت بشكل كبير من هشاشتها وعززت قدرات صمودها لنظمها الأيكولوجية ومواطنيها واقتصادها وأقاليمها، وأجرت التحويلات اللازمة القادرة على ضمان نموذج تنمية شامل ومنصف ومستدام. معقول؟ ولا إذا كان نرجعوا له بالنقطة دونك نحاولوا باش تكون تونس سنة 2050 صامدة أمام التغيرات المناخية ريزيليونت شانجمون كليماتيك. كيفاش هذه؟ باش تنقص من الهشاشة متاعها وتعزز قدرات الصمود متاعها معناها لي كاباسيتي دي ريزيليونس اللي نظمها الايكولوجيه معناها لي بوبولاسيون متاعها لاقتصادها والاقاليمها، وتقوم بالتحويرات اللازمه، حتى فهم برشا تحويرات لازمه باش نخلطوا باش نضمنوا نموذج تنموي شامل ومنصف ومستدام. شفت معناها الفولي اللي متعلق بمستوى الكربون منخفض يشد برشا على مستوى الكربون منخفض، واحنا في الهشاشة نشدوا أكثر على تنموي شامل منصف ومستدام. لا ديمونسيون سوسيال فوالا لا سم إيكيتي سوسيال. فوالا التوجهات فما 10 توجهات، فما 6 توجهات قطاعية، وفما 4 توجهات عرضية هوريزونتال. التوجه الأول يتعلق بالفلاحة، وتكون تعزيز قطاع فلاحي قادر على صمود أمام التغيرات المناخية، ذو جدوى اقتصادية ويحترم التوازنات البيئية. معناه
فلاحة صامدة أمام التغيرات المناخية، عندها جدوى اقتصادية، ما هوش ربح من جدوى اقتصادية، تفرق ما بين جدوى اقتصادية ويحترم التوازنات البيئية. اي ما احلاها كانت تبدا هكا يعني. هذاك التفكير. احنا معنا عام ونص بك، عام ونص وكان حوار شيق مع بديت انا نحكي حتى ديما انا سامحوني نفسر لكم شويه كنت تحبوا الوضعيه، على خاطر هو باش قمنا باستراتيجيه هذه قاموا بها زوز فرق عمل. فما فريق عمل الاول كل ما يتعلق بمستوى كربون منخفض، لا بارتي استراتيجي با كربون، وكان فيها كان قام بها واحد مكتب دراسات ألماني بالتعاون مع خبراء توانسة، والبارتي المتعلقة بالصمود أمام التغيرات المناخية قام بها مكتب دراسات فرنسي بالتعاون مع خبراء توانسة. وأنا كنت معنا في هذه في الناحية المتعلقة بالصمود أمام التغيرات المناخية، كنت الكوردوناتور ناسيونال متاع الفريق. فعلى ذلك نحكي ديما على ذلك ملت أكثر باش نفسر لكم أكثر البارتي المتعلقة على الصمود. من ناحية الصيد البحري، تحول قطاع الصيد البحري لضمان الأمن الغذائي، تحسين إدارة التنوع البيولوجي، وتمكين الجهات الفاعلة من دخل لائق. دونك يلزم تحويل رينا لقطاع الصيد البحري، يلزم تغيير معناه ترانسفورماسيون باش يعاون على الأمن الغذائي، باش يحسن وذلك بتحسين إدارة التنوع البيولوجي متاعه. حتى نراو اللي بالتغيرات المناخية نجم التنوع البيولوجي يتمس، حتى نجم فما نقولوا ديز سبيس اكزوجين، معناه ديز سبيس من برا ينجموا يدخلون كيما الحكاية تاع اللي مولوس كما يقوليك، أو تكون عنده جدوى اقتصادية والجهات الفاعلة من دخل، ومكن الجهات الفاعلة من دخل لائق. هذه الصيد البحري. المحور الثالث هو المياه، ويكون الحد من التأثيرات المناخية على الموارد المائية، وتحويل نموذج الحوكمة لتلبية الاحتياجات المائية. دونك الحد من التأثيرات وتحويل نموذج الحوكمة. حتى التو نموذج الحوكمة في المياه كان باش نحاولوا نموبيليزيو، معناها كما نقول موبيليزي، نوفروا أكثر موارد مائية. ولكن النموذج الجديد يجب يكون حول تلبية حاجيات المائية، وكيفاش نلبيو الحاجيات بصفة معقولة ورزينة. هذه المياه. فما بعد للشريط الساحلي، الحد من تأثيرات الفيزيوحيوية للتغيرات المناخية على الشريط الساحلي، وضمان بنية تحتية ونشاط اقتصادي مستدام. هاي سي تري لوجيك، على خاطر هو في الواجهه نتاع ارتفاع مستوى البحر، دونك ثم برشا حاجات دولور فيزيولوجيك. فعلا. المحور الخامس هو السيطرة على المخاطر الصحية المتعلقة بالتغيرات المناخية، ودمج أخذها بالاعتبار في النظام الصحي. فما معنا مخاطر صحية جديدة اللي تنجم تجينا، أمراض جديدة تنجم تجينا من اللي راجع أساسا على التغير في المناخ، يعني بارتفاع درجة الحرارة. فما فما إمكانية أنه بعض الأمراض اللي كانت موجودة قبل وتنحت نجم ترجع، وبعض أمراض جديدة اللي موجودة في أفريقيا في أجواء سخونة تنجم تقرب لنا. فالاستراتيجية شنو هو السيطرة على هذه الأمراض، هذه المخاطر الجديدة، تكون متأهب على قليل، ولا باش تسيطر على أنت تحاول تعاون روحك بشوي، ولكن في غضون 2050 تكون مسيطر على المخاطر الصحية الجديدة هذه المتعلقة بالتغيرات المناخية، ودمجها وأخذها بعين الاعتبار في النظام الصحي الحالي. حتى النظام الصحي الحالي ما ياخذش بعين الاعتبار برشا الأمراض الجديدة والمتجددة، ولا ونسميها أمراض جديدة ومتجددة. والمحور السادس هو الحد من تأثيرات التغيرات المناخية على السياحة الساحلية، وتغيير نموذج السياحة التونسي من خلال تحويل تدريجي نحو عرض جديد مستدام وشامل. سي امبورطون. فوالا
معناها حتى ما يلزمش نحلموا برشا. وقيت هو اي وقيت. معناها السياحه الساحليه هي توا لو نوايو نقولوا احنا نتاع السياحه نتاعنا، وباش تبقى حتى العشرات سنين جاي، ولكن يلزمنا نقلصوا من تاثير التغيرات المناخيه، ويجمنا نقوموا بتحول تدريجي نحو عرض جديد مستدام وشامل. ولا نمسوا قطاعات اخرى ناس اخرين، لا نوعيه اخرى نتاع السياحه. معناها تكون سياحه بيئيه، سياحه اقتصاديه، سياحه ايكولوجيه. هذوما معناها يلزم معناها تدريجيا. ما نجموش انا كما قلت لكم مش نهربوا على السياحه الساحليه، ولكن تدريجيا نعطي اكثر أهمية وأكثر إمكانيات للسياحات، لنوعية السياحة هذه اللي تكون أكثر استدامة وأكثر شمول. والله كيف ما قلنا قبل كطموحة، يعني الاستراتيجية هذه من بعد أنت الديناميكية متاع البلاد والحوكمة متاعها باش يصير تطبيق فيها، ولا على قليلة واحد يقدم فيها في مراحل معينة ولا فوالا. هذوما 6 محاور استراتيجية الأفقية من ناحية المحاور العمودية والعرضية. المحور الأول هو تعزيز الحوكمة المؤسساتية للتكيف، تعزيز التوعية وقدرة الجهات الفاعلة تخطيط وتنفيذ إجراءات التكيف مع التغيرات المناخية. هو كل ما يخص الحوكمة، la gouvernance du changement climatique. Donc, تعزيز حوكمة المؤسسات للتكيف، معناه la gouvernance institutionnelle. يلزم بخلاف وزارة البيئة الوزارات الأخرين ياخذوا أكثر وعي بالإشكالية هذه ويدخلوها في استراتيجياتهم وتفكيرهم. دونك تعزيز قدرات والتخطيط وتنفيذ إجراءات التكيف على مستوى الوزارات الكل. ولا دونك هذه المحور العرضي الأول. دونك كل ما يتعلق بالحوكمة وما تشملش كان وزارة البيئة، هذه مهمة. لا يلزم ما تنجمش تكون إفيكاسي اللي كان ما تشملش الوزارات الكل بالضبط. حتى لازم كل وزارة تدخل التغيرات المناخية في التفكير الاستراتيجي متاعها. البيئة هي كيفاش يقولوا تعمل لا كورديناسيون، ولا شابوت سور لا كورديناسيون. المحور الثاني هو حشد التمويل اللازم للتكيف مع التغيرات المناخية ولا التأقلم مع التغيرات المناخية. حتى على المستوى العالمي فما تمويل، ولكن احنا يلزمنا نحضروا رواحنا باش نحشدوا أكثر تمويل، ولكن من غير ما نساو أنه يلزمنا نبداو نخموا في تمويل تأقلم مع التغيرات المناخية من مواردنا الخاصة زاد. مش كان كل شيء يعني نلوجوا عليه من البر زايد باش ناخذوا ديما نلوجوا كان عن البر. احنا نحشدوا، ولكن نحشدوا الأموال نوعين. على المستوى الوطني كل وزارة تدخل الاستراتيجية هذه في استراتيجيتها هي الخاصة وتحاول تلقى لها التمويل حسب التمويل متاعها. ومن ناحية أخرى تونس تكون قادرة باش تحشد أكثر تمويل على المستوى الدولي. ولكن وهذا والاستراتيجية هذه أساسا تعملت لهذا. كما قلت لك الهدف الطموح متعلق بمعادلة الكربون، هذاك الأوبجيكتيف نيوتراليتي كربون، هو باش يعاوننا برشا باش يكون كالمرآة متاعنا. فهمتني؟ باهي تكون وقت الناس يقول تونس وي تونس خمت تحب تطمح باش تدخل نيوتراليتي كربون في 2050. المحور العرضي الثالث هو تطوير ونشر البحث العلمي والابتكار لدعم التكيف مع التغيرات المناخية. احنا قاعدين توا في تونس عندنا بحث علمي قاعد يمشي، ولكن بصفة عامة التطبيق متاع البحث العلمي هذا ناقص شوي. مثلا نعطيك فكرة، مثلا الفلاحة عندها جملة من المدارس الفلاحية، من المدارس الواحد معناها بعد الباك يسميهم من المدارس الجامعية اللي تخدم في مجال الفلاحة، ولكن التطبيق مازال ناقص. وفما زاد الابتكار. فهمتني؟ الابتكار هي تو مثلا يلزم الابتكار. مثلا الشباب اللي قاعد يساهم في الستارت اب، فما امكانيات كبيره في الستارت اب كليمتك، فما امكانيات تمويل كبيره. معناها الابتكار لازم
البحث العلمي والابتكار لازمين باش يمكنونا باش نخلطوا باش نطبقوا على الاستراتيجيه هذه. حتى الاستراتيجيه هذه تطلب منا اكثر تفعيل للواحد للبحث العلمي، لكن اكثر ابتكار. الفو اتر انوفون، سي ان رونفورسمون انترن يعني. لا سي اون انوفون، معناها هي عقليه يلزمنا نرسخوها في شبابنا وفي رواحنا احنا. يفو كون سو انوفون، معناها احنا وقت نخمو اون فاسكلو، معناها نخمو ونعطيو رواحنا حدود. فهمتني؟ يفو كون سو انوفون، وسورتو الشباب نتاعنا. سيبوا شباب تو تبارك الله، شباب مثقف واعي محلول على المجتمع نتاعو وعلى البيئه نتاعو، محلول على العالم. فيلزم نسيبوهم ونعطيوهم الامكانيات باش يفتقوا قدراتهم وينجموا يخلقوا. صحيح. والمحور الاخير العاشر هو الحد من عدم المساواة الاجتماعية والإقليمية الناجمة عن التغيرات المناخية، وتعزيز تنمية صامدة ضد التغيرات المناخية ومنصفة. هذه الناحية الاجتماعية. أنا كان جاي لي حطيته الأولاني. سي تريز امبورطون لاسبي سوسيال، يعني على خاطر في الاخر سي لو موتور اومان، الانسان هو اللي باش يسير هذاك الكل. دونك ما نبداو منه. وتعرف قبل ما نهي النهارده هذه في الواحد في لي امباكت دو شونجمون كليماتيك فما ترتيب، تعرف ولا؟ وقت يقول لك لي امباكت نتاعنا، اول امباكت هو فيزيك. هاي فورسيمون يعني الميتيو شتي هبطت مثلا انجيرا فيزيك. ولو دوزيام امباكت بيوفيزيك. معناها وقت لي امباكت فيزيك هذاك يدخلوا مع الارض تولي زامباكت بيوفيزيك. اي ثم اسبيس تطلع فلا تنقص المردوديه. من بعد فما امباكت ايكونوميك، البزنس باش تمس فلا البزنس. وفي الاخير هو فما انا امباكت سوسيال. معناها تسلسل، يعني تسلسل واضح يعني. لا وديما معناها التاثير يبدا من الاول، حتى كان يبدا صغير هكا واحد عنده في الاخر وقت يخلط عنده ان امباكت سوسيال. دونك هذيك كما قلت لك المحور العاشر. دونك الحد من عدم المساواة الاجتماعية والإقليمية، معناها ليزينيغاليتي سوسيال اي ريجيونال، ما نقصوا منهم. وتعزيز تنمية صامدة، معناها واحد ان ديفلوبمون ريزيليون او شونجمون كليماتيك ومنصف ايكيتابل. فوالا هذه الناحية الاجتماعية. فوالا اساسا هذا من العشرة محاور اللي محورت عليهم. يعني تو في مارس هي خرجت الاستراتيجية. مارس هذه و ثم ان بلان تاع لابليكاسيون، ولا ان بلان تاع هكا برنامج تاع تطبيق، ولا؟ والله فما هو ان بلان داكسيون موجود. واحنا زاده في المجال هذه، في المجال هذه باش نحضروا دي نوت الوزارات الكل. كل وزاره نعطيوها فكره على المجال هذا. بقى من بعد كما قلت لك الوزارات كل ممثلي الوزارات كل شاركوا في الاجتماعات، ومشينا احنا شفناهم وحكينا معاهم وقتي باش نحطوا هالمحاور الاستراتيجيه. ما جبناهمش وحدنا احنا، فهمت؟ مشينا حكينا معاهم واخدينا رايهم واتفقنا معاهم على المحاور هذه، ومتفقنا معاهم على زاد النشاطات اللي مزور لازم نقوموا بها باش نخلطوا للمحاور هذه. قاعد توا كما يقول مثل لا بال اي دون لور كون. يلزم كل وزاره كل شيرة يعني تتلها تحاول تاخذ الاستراتيجيه هذه وتحاول التفكير هذا وتحاول تدخلوا تدمجوا تدريجيا في البلانيفيكاسيون نتاعها، وتخدم على الثقافه اللي عندها هي نتاع الحوكمه نتاعها. فوالا هذيك. سيدي يعطيك الصحه. يظهر لي ثم نقطة مهمة جدا ما حكيناش عليها. هي المقاربة اللي موجودة تو للحوكمة. شنو نجم نحكيو عليها؟ بيان سور نجم نحكيو عليها. لو كان ما قلتليش انا كنت باش نقول لك عليها واحد. لا على خاطر هذا مهمة جدا. اي سؤال يهمني برشا ونحب نحكي عليه على خاطر
من ناحية التغيرات المناخية فما إشكالية. الإشكالية هي موجودة في أنه فما مسؤولية كاملة للبلدان المتقدمة اللي هي مسؤولة عن التغيرات المناخية، وفما مسؤولية محدودة للبلدان اللي في طريق النمو. هذاك واضح. فوالا كيفاش يقولوا هو إن أي يقولوا في المعاهدة الإطارية للأمم المتحدة بشأن التغيرات المناخية يقولوا une responsabilité commune mais différenciée، معناه مسؤولية جماعية ولكن نسبة مع التنسيب، أنا كل واحد مسؤول متاعه. فبلاد كما في تونس احنا مسؤوليتنا متواضعة جدا ضعيفة في مجال التغيرات المناخية. ما عندناش افرازات، ما عندناش هيستوريك، معناها ما عندناش تاريخ في الافرازات ما همش حاجة كبيرة ياسر. اذا مسؤوليتنا متواضعة جدا في ازاء التغيرات المناخية. النجم نقولوا معناها بكل تجرد ان ما ناش طرف في المشكلة، انسوبي يعني ولا انسوبي، احنا انسوبي التغيرات المناخية، ولكن الناس قاعدة تخدم تو باش تلقى الحلول، والبلدان المتقدمة هي اللي قاعدة تخدم أكثر باش تلقى الحلول. ولكن احنا إذا كان ما ناش طرف في المشكلة راهو يلزمنا نقولوا طرف في الحل. زي بالنا نقولوا لا ما يهمناش وش حاجة، نلقاو روحنا البرة وحتى حد ما ياخذ بعين الاعتبار مصالحنا. دونك أنا هذه نفسرها في جملة، احنا ما ناش طرف من المشكلة ولكن يلزمنا نكونوا طرف في الحل. معقول. فلا هذه الفكرة اللي نحب أنا نقدمها. حتى ديما أنا شاركت في عشرات وعشرات معناها المنتديات والاجتماعات مع التغيرات المناخية، وديما عندنا الفكرة هذه، احنا ما ناش مسؤولين ما يهمناش. لا مش ما يهمكش، إلا كان أنت ما يهمكش، ولكن أنت ما تشاركش من الحل في الحل، ولكن إذا كان أنت ماكش طرف في الحل راهو حتى حد ما ياخذ بعين الاعتبار المصالح متاعك. سيدي معقول جدا، وإن شاء الله الحلقة هذه يعني يسمعوها أكثر عدد ممكن من المسؤولين إن شاء الله، ومن العباد اللي عندهم اهتمام بالتغيرات المناخية، واللي يذل العباد الكل توا مش تولي مهتمة تحب ولا تكره في الموضوع هذا. يعطيك الصحة. على امتداد تقريبا ساعة ونص حكينا، ساعة ونص إيشانجي، سيتي تري ريش، كانت ثرية برشا الحلقة. شكرا على قبولك الدعوة سي عياض، ويعطيك الصحة وبون كوراج على اللي قاعدين تعملوا فيه إن شاء الله. إن شاء الله يعيشك سيدي، بارك الله فيك.